السلام عليكم. مرحبا بكم من جديد في قناة صبا أند أحمد تيوب. أهلا وسهلا بكم في فيديو اليوم. نبدأ الفيديو بالصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم معايا في فيديو اليوم. الفيديو عبارة عن جولة في الطبيعة حبيت أشارككم فيها. رح أجمع من الشجرات ورق عنب حتى أعمل فيهم أكلة الدوالي مثل ما بنحكي عنه في فلسطين، أو ورق العنب مثل ما بيحكوا عنه أهلنا بمصر، وهو نفسه اليبرق مثل ما بيحكوا عنه أهلنا بسوريا. رح أعمل هاي الأكلة على الطريقة الفلسطينية. أتمنى يعجبكم وينال إعجابكم. لا تنسوا تدعمونا باللايك والشير، وأتمنى اللي يفوت القناة ومنه مشترك ياريت يشترك ويفعل زر الجرس. شكرا كتير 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 لكل متابعينا. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم إلى الله أقرب. هدول هن ورقات العنب اللي أنا جمعتهم من الشجرة. رح أغسلهم منيح من الغبرة. غسلت ورق العنب،
رح ابلش هلا اسلقه. حطيت مي على الغاز، حطيت فيها شوية زيت حتى ما تلزق الورقات في بعض. مجرد يتغير لون الورقات ورح اطلعهم من الماء. هيك بتغير اللون. هلا رح اطلعهم من المية. هي الورقات بعد السلق. هلأ راح أبلش أجهز الحشوة. بحتاج بصل مفروم ناعم، بندورة مفرومة ناعم، رز مصري، زيت زيتون وزيت ذرة. في ناس بتحب تضيف سمن، وفلفل أخضر مفروم مع نعناع، وبهارات فلفل أسود، بهار طبيخ، والسبع بهارات، وملح أكيد، دبس رمان وصلصة. هيك جهزت الحشوة وراح أبلش ألف ورقات العنب. بنحاول ما بنكتر رز بورقة العنب. بعد ما أتأكد إنه الدوالي استوى، بكون مجهزة ليمون وزيت زيتون، بضيفه للطنجرة، بترك شوي على الغاز.